السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كيف ما شفتوا انني قلت لكم في الاخر هما كاملين غادي يدوروا على البرانسيسة وما بقاوش غيحملوها، كيبغوا يبينوا قدام الكاميرا بانهم هما اللي زوينين والبرانسيسة هي اللي خايبة، وكيبقاو يجروا الراجل ديالها لجهتهم باش زعما هي تفقد الامل حتى في راجلها وتقول حتى راجلي تقلب عليا، فما بالك بهذوك الناس اللي ما كنعرفهمش حتى هما، وراجلي انا خلاني ومشى مع العديان ديالي وكيوقف معاهم وكيتعاون معاهم وكيتساعد معاهم، وانا لا، انا اللي قلتها ليه ما كيديرهاش وما كيسمعهاش. هما هادشي هو فين كانوا باغيين يحطوها، هي طيحوها في داك الفخ اللي كانوا باغيين يديروا ليها هادوك المسمومين. واكبر مسمومه فيهم هي ديك ريم، كتبغي تبين بان برانسيسة خايبه وما كتعرفش، كتبغي تبين، كتبغي تخيب الصوره ديالها وما كتعرفش. هذيك ريم هي وراجلها الممثلين ديال تاونات كيبغوا يبينوا بان ال couple ديال طنجة خايب وانها ما كتسواش. وشفنا فاش البرانسيسة وقع لها المشكل مع ال couple ديال الداخله، حتى ال couple ديال الداخله كان كيتسنى باغي غير منين يدوز ليها، اصلا هو كان كيتسنى الفرصه غير منين يدوز ليها. هي هذيك جاتو الفرصه المناسبه، راه دار فيها وخرج فيها عينيه وبا يضربها وما عرفتش باغي يدير، ومرتو تا هي كذلك خاصمت عليها. والمشكله دابا برانسيسة فاش كطيح في شي مشكل مع شي واحد كتنقز ديك ريم، واخا هي ما ليها والو كتنقز وكتدخل وكتبقى تقول لها انت مسمومه، انت هادي علاش درتي ليهم، كل واحد 16 ديالو اش دخلك انت فيهم، وانت يا ريم اصلا اش دخلك فيهم هما، هي عندها مشكل مع شي واحد، علاش كيدخل شي واحد اخر بيناتهم. تاني كان عندهم مشكل مع كازا دخلت هي تاني بيناتهم. اي واحد طرا ليه المشكل مع برانسيسة كتجي هي كتدخل كتجي مع داك ال couple الاخر وكتبقى تظلم في برانسيسة. وبرانسيسة بالفعل علاش شفنا داك التعامل ديالها وداك التصرف ديالها، كاين اللي دا منها شي حاجه اللي خايبه، بالعكس هي انت داك كنتي انت في داك الموقف. حيتاش برانسيسة كيفاش كانت النهار الاول كانت كتعامل مزيان وكانت زوينه وكانت كتحترمهم، واش كانوا كيقولوا المغاربه، كان كيقولوا المغاربه اننا ريك وكنت بلاصتها، كون شديت هذوك المسمومات ريشتهم، كون شديت دوك المسمومات دقدقتهم. ودابا هي ملي تفرقعات عليهم وليتو تردوها خايبه، راه بالعكس راه هي كانت زوينه معاهم، لكن فاش هما دسروا عليها ودلوها وما خلاو ما داروا ليها بالسيف، حتى هي ما تبدا تخلوط بيناتهم وتجبد لهم المشاكل واي سبه غديرها لهم هي. المهم هي خصها تنتقم حيتاش هما حقروا عليها بزاف، وهي كما شفنا النهار الاول كانت داخله بواحد الصوره اللي زوينه بزاف، وهما اللي خرجوا داك العيب اللي كاين فيها. كما قال المثل يغضبونك لكي يخرجون أسيء شيء فيك أو أسوأ شيء فيك، وعندما يظهر أسوأ ما فيك يقول انت داير. والمهم نتوما تقد تبان لكم شي حاجه اخرى. المهم اللي متفق معايا بان برانسيسة راه ما ظلماش وهي تصرفت معاهم غير بالطريقه اللي كانوا كيتصرفوا معاها هما، اكتب ليا في ال commentaire بلي انا راني مع برانسيسة، واللي كتبان ليه بلي les couples الاخرين راه ما ظلموهاش يكتب ليا راه ما ظلموهاش. المهم النقاش كيبقى في التعاليق. المهم انا بالنسبه ليا راه كتبان ليا برانسيسة ما ظلمتهمش، وبالعكس هي تعاملت معاهم بداك الاسلوب اللي هما كيتعاملوا به، غير هما كيخدموا عقلهم وشياطين، وهما شياطين كيحطوها في شي مواقف اللي كيخلوها تبان هي خايبه وخا هي احسن منهم. وما نساش واحد التحيه كبيره لسفيان، هذاك السيد هذاك couple ديال المانيا، بعدا كيبان ليا هذاك داخل سوق راسو وكيجي مع الحق، وفي شكل هو اللي ساند ال couple ديال طنجة وخا داروا ليه بزاف ديال المشاكل. ما نساش فهمتي، بنادم اللي ما كيحقدش في قلبه راه باين قلبه بيض، وخا يدير لك المشاكل تجي واحد الوقت ديال الوداع ديال بنادم دوروك كلهم باغيين يجروا عليك، couple ديال كازا تا هو بيجري عليك، هو اللي خرج القرار، ومع ذلك هو ما قدرش يقول لهم سيروا، فهمتي، وقف معاهم وبكى على قبل عماد. اما بالنسبه لداك couple ديال كازا سمعنا شنو قال لعماد، قال ليه سير دور غيره وبقى كيطلق عليه. وللاسف لقى عماد دري درويش وكذا، راه كانت غتكون مشكله كبيره تما، كانت غادي تكون مشكله كبيره تما. والمهم داك ال couple ديال كازا تا هو داك امين ما هذوك فعل اللي دار ما خدمه ما والو. المهم القرار كيبقى لكم نتوما خوتي، حكموا في التعليق وقولوا لنا شنو كاين وشنو بان لكم. كان معكم الموصيد، نتشوفوا في الفيديو الجاي.